السلام عليكم، تحية الاخوان وتحية للمنابر الاعلامية الحره. كنشكركم من هذا المنبر هذا. المهم، عامل ابو زي احمد، عامل عرضي بالجماعة الحضرية لاكادير، خدام في مصلحة النظافه. حنا اليوم هنا دايرين وقفه احتجاجا على الوضعية المزريه اللي كنعيشوها، وعندنا ثلاثة المطالب رئيسية كنطالبوا بها، وهو الحق في الصندوق اللي هو النظام الجماعي لمنح رواتب التقاعد، ديك تحيد ديك سيمانه كل اسبوع اللي كتحيد في كل 3 اشهر كيخصموها، بغيناها ترجع، ما يحيدوهاش لينا اسوة بالمدن الاخرى، راه ما كتحيد حتى شي واحد في شي مدينه. كذلك بغينا نتخلصوا اسيدي طريقه تحفظ كرامة العامل، اللي هو يديروا بطاقة بريديه او بطاقة بنكيه اللي تحفظ الكرامة ديال هاد الناس. وهاد الناس هادو راه هما اللي كاينين في الميدان، هما اللي كيشتغلوا. راه كتعرف بانه دابا كل عام في البلدية ديال اكادير كيخرجوا الناس تقاعد وما كاينش اللي كيعوضهم. هاد الناس هادو هما اللي كيخدموا، هادو الناس هما اللي كاينين في الساحه، هاد الناس هما اللي موجودين وخدامين وكيديروا الجهد ديالهم وكيضحوا بالغالي والنفيس لخدمات المدينة والوطن. لذلك نناشد الضمائر الحية باش هاد الناس يحسنوا لهم الوضع ديالهم ويخرجوهم من هذه الحالة الكارثية اللي كيعيشوها مع غلاء الاسعار والمعيشه.